السلام عليكم. اليوم غنوريكم واحد الطريقة بسيطة وسهلة اللي تدخلوا بها العرض نجمه 6 ديال انوي، وغير بالتعبئه. يكفي انكم فقط تجيبوا التعبئه ديال 10 دراهم وديال 20 درهم، ولا تجيبوا ثلاثة تعبئات ديال 10 دراهم، المهم يكون عندك المجموع 30 درهم. فخليكم مع الفيديو. المهم الاخوان، غنمشيو هنا باش ندخلو التعبئات ديالنا. المهم كيف ما قلت لكم، خصك تجيب ثلاثة التعبئات تاع 10 دراهم ديال انوي، ولا تجيب واحدة ديال 20 وحده ديال 10 دراهم. من بعد ما ندخلو التعبئه هنايا غنديرو ليها نجمه 9. عندكم تنساو ما ديروش ليها نجمه 9، ضروري اي التعبئه دخلتيها دير ليها نجمه 9. ومن بعد غنرجعو هنا غنديرو نجمه جوج الاصفار 9 ونديرو dièse. من بعد هنايا غنضغطو على 1، من بعد غنضغطو على 5، هايا غنضغطو على 5. من بعد غنديرو 99 continuer، ديرو continuer 99. من بعد غندخلو، هاهي هنا غيطلع لكم رقم 4، passe 30 درهم 30 jours illimité، غتضغطو عليها. ومن بعد غتخرج لكم رقم 1 activé. وبهذه الطريقة غتكونوا دخلتوا العرض انوي 30 درهم بكل بساطة وسهولة. نتمنى تفهموا الشرح ديالي مزيان. تشوفوا فيديو جديد، تهلاو.